أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
كثيرا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. حتى هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. وقيل الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات
وغلقت الأبواب وقالت هيت لك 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 قال معاذ الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. وهو الذي أخرج المرعى فلا تنسى
সুবহানাল্লাহ। ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدريك ما العقبة. আল্লাহু আকবার, সুবহানাল্লাহ, মাশাআল্লাহ। صدق الله العظيم.